أعزائي المشاهدين، بالتزامن مع امتحانات نصف السنة، اليوم احنا موجودين في إحدى المدارس، راح نطلع على المستوى التعليمي للطلبة، راح نسألهم، راح نشوف شلون كانت الأجوبة، هل الأشياء اللي توجه ضد الامتحانات وضد التربية دائما هي أشياء صحيحة ضد الأساتذة؟ ويانا طالب دا يكمل امتحان، أهلا وسهلا بك. بالبداية نرحب بك احنا. زين، ممكن نعرف اليوم شلون جاوبت؟ زين، الأسئلة شلون كانت؟ يعني أتمنى لو دقيقة أنتوا جاي تناشدون وهذا وخر، أنا أريد أحكي. أستاذ أنا أريد أناشد. وين رايحين؟ أروح وراك ولا تروح للمريخ اليوم؟ اسمعني أستاذ، يعني إحنا الطلاب بس دقيقة. يا ولد كملت امتحان تعالوا، بس يجون الولد. وقف أنت هنا. أستاذ يعني إحنا الطلاب معاناتنا معاناة، والله الامتحانات دمرتنا. زين، يعني إحنا طول عمرنا إيد وحدة ما حد يفرقنا. إحنا متفقين نغش سوا. تجيبون الاسئلة A و B ليش؟ ليش هاي الطائفية؟ الله اكبر عليكم، ما يصير هيك. يعني 50 طالب بدنا نمتحن بقاعه واحدة، الاستاذ يعوف الصف كله ويجي يوقف على راسي، ادري انا صوبه الخطرة، والله مو صوبه انا توقف على راسي. يا اخي ما يصير هيك. ويجيك طالب لوقي يطلع من الامتحان يقول جاوبت الاسئلة كلها، ادري اشوفك بالدور الثاني ليش؟ ادري جاي سياحة الدور الثاني الخاطر الله، ما يصير هيك. من القى استاذ؟ من المدرسة، من اهلي، امي من اطلع الصبح اروح المدرسة تقول لي يمه لا تعوف شيء فارغ، يمه والله راح امتحن ما رايح ازرع، والله ما رايح ازرع والله العظيم. يقولوا ليش ما تقرا؟ اذا الاستاذ يطب للمحاضره يقول اللي ما راح يصير براسهم خير اعرفهم، وانت ما يصير براسك خير، وانت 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 استاذ تدرس استاذ تلعب الحبس على كيفك ويانا جاسم الاسود، ما يصير هيك. استاذ بقت شغله واحدة بس بقلبي، يقولوا لي بالانجليزي ليش ما تنجح؟ طبعا اذا المدرسة مالتنا اسمها ست هاني، يا اخي اسمك مال دردشة لا تخربي بالتدريس. الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم.